السلام عليكم. بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. من خلال حرص قناتنا على تقديم كل ما هو مفيد ومميز، هنتكلم اليوم إن شاء الله عن التعديل الثاني لغسالة ال جي. كانت الحلة بتاعتها خربانة، واتبدلت بحلة سامسونج. نفس الغسالة كده أصبحت الغسالة ال جي، ولكن الحلة بتاعت الغسالة سامسونج. طبعا المكونات كلها زي ما احنا شايفين، سواء اللوحة ال جي، الجسم الخارجي اللي هو البودي ال جي، جميع المكونات سواء كانت الموتور او الكباستور او طرمبة الطرد، كلهم ال جي. الحاجتين اللي اختلفوا طبعا مع الحلة، والحاجتين التانيين اللي اتعمل لهم تغيير، اللي هم المساعدين وموتور الشداد. طبعا الفنيين طبعا هيعرفوا الموضوع دوت، ان موتور الشداد اللي في ال جي 3 طرف مش هينفع يركب في الحلة بتاعة السامسونج. الشكل مختلف، فبالتالي مش هيبقى موجود. وطبعا هو كان 3 طرف، وموتور الشداد بتاع السامسونج طرفين، فبالتالي هيصبح عندي مشكلة. المشكلة بسيطة جدا، ان انا حذفت الطرف الثالث وحطيت الطرفين اللي مطلعين 220. طبعا كانت القصة وما فيها ان اللوحة ديت في الغسالة التانية خربانة. فاللوحة ديت اتكلمنا عنها اكتر من مرة، ان هي بتبوظ من كتر الاستخدام. فغيرتها، وحتى العميل قال لي انا غيرتها مرتين قبل كده، فلازم اشوف حل. فلقيت انسب حل اللي هو دوت، ان انا اوفق الاتنين مع بعض، اخد الحلة من هنا بتاعة الغسالة ديت واحطها هنا في ال جي. الحل دوت كويس جدا، يعني مش ان هو بس تعديل، لا ده كويس جدا لمصلحة العميل. ليه؟ ان بصراحة ال جي، وده بعيدا عن اي مجاملة او لشركة ال جي او اي شيء، الجودة بتاعتها أعلى من الغسالات السامسونج، خاصة الموديل اللي احنا لسه مصورينه دوت، اللي هو الموديل دوت. أنا في خلال شغلي ما صادفنيش أو ما مرش عليا إن اللوحة ديت تكون خربانة خالص. هو ممكن بس الجروبوكس بعد فترة طويلة من الزمن بتاعها بيخرب، لكن ولا طرمبة بتخرب بسرعة، ولا الموتور، ولا اللوحة، عكس بصراحة السامسونج. فالمرة الأولانية كنا لما غيرنا الحلة، عملت ايه في الغسالة السامسونج؟ خرطوم الميزان اللي هو دوت بيبقى نازل من هنا. ال جي العكس. فانا حطيت دلوقتي الحلة بتاعت السامسونج، فبالتالي المفروض كان الخرطوم ينزل من هنا عشان يبقى داخل في الفتحة ديت، اهو المخرج هنا دوت. المرة اللي فاتت انا حاولت ان انا اتفادى الموضوع دوت، قلبت الحلة، جبت دي هنا ودي هنا، بس دوت سبب لي مشكلة فيما بعد، ان هي عملت صوت عالي. وده طبعا انا استفدت منه من خلال التجربة، ان انا قرأتها للمرة التانية، عملت صوت عالي. وبرضك لما غيرت المساعدين، حطيت المساعدين بتاعة ال جي، برضك عملت صوت عالي. انا كنت مفكر ان السبب ان ممكن المساعدين يكون فيها مشكلة، طلع لا، التخمين دوت ما طلعش صحيح. السبب ان انا لازم الاطوال تكون مناسبة. مساعدين الحلة تركب لنفس الحلة وبنفس الطول. لو مش هيكون الطول مناسب، حتى لو اعلى جودة،
هتعمل بتاع دوت صوت عالي. برضك عشان اتفادى موضوع التبديل، انا خليتها زي ما هي. عملت ايه؟ عملت توسعة للخرطوم عشان تبقى طويل. انا نزلت الخرطوم هنا، فبالتالي مش هيطول معايا هنا، او حتى لو طال هيبقى مشدود اثناء العصا، اثناء نقل، اثناء اي شيء، وارد جدا ان هو يتقطع. فعملت هنا تعديل، ان انا خليت خرطومين وعملتهم الحمد لله باحترافية. لبست الاتنين في بعض اصبحوا خرطوم واحد. الحاجة التانية برضك اللي عملتها في التعديل الاولاني، ان انا جيت هنا تيبت الخرطوم ده خرطوم فايز ملهوش اي لازمة، ولكن الخرطوم التاني بتاع الترومبا اللي زي موجود في السامسونج ركب بدون اي مشكلة. في نهاية الفيديو نتمنى ان احنا نكون قدمنا شيء مفيد، والفيديو يكون عجبكم. ان عجبك الفيديو دوس اعجاب واشترك في قناتنا، وعشان نكبر بدعمكم. والاهم من الاشتراك والاعجاب دعوة صالحة في ظهر الغيب بإصلاح الحال. والسلام عليكم، دمتم في امان الله.